السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد لا تكنيك و بيان واحد دي ميثود اللي هما خصنا نعقلوا عليهم مزيان فيما يخص لا كيسيون اللي تتعطى اما تلقاوها في البايسونت ولا في الاناليتيك دو برودوي سكالير. من تيقول لك ديتيرميني لونسومبل دي بوين ان تيل كو تعطونا واحد بروبريتي. انا دابا غادي نهضر على جميع الحالات. تخيلوا مثلا عطاني واحد لونسومبل وهذيك لونسومبل لقيتها ايكيفالون لهاد ليكريتور هادي ام ا مثلا كتساوي ام بي، وبغيت نستنتج لونسومبل دي بوين ام اللي تتفيريفي لي هاد ليكريتور هادي. غير تشوف ام كاينه هنايا وكاينه هنا وعندك هنا ديستانس هنا ديستانس. الوغ هنايا شنو تنقول؟ لونسومبل دو بوين ام تيل كو ام ا ايكال ام بي شنو كتكون هي لا ميدياتريس ديال لو سيغمون اللي فيها لي زيكستريميتي ديالو هما ا و بي. دونك هنا غادي يكون عندنا لونسومبل دو بوين ام، نكتب لا فراز لونسومبل دو بوين ام اي كوا est la médiatrice de quoi? La médiatrice de segment que nous avons dit tout point. Segment AB. Exemple واحد آخر بحال هذا كتلقى MR كتساوي MK. شنو غادي نقول هنايا؟ l'ensemble du point M tel que MR égale MK راه هي la médiatrice ديال RK. هادشي التلاميذ كلهم تيعرفوا هاد الحالات. تري كوني تتعطى بزاف تلقاو بزاف في لي زيكزارسيس. نمشي للحالة الثانية. كيعطيك واحد لونسومبل و تيقولك ديتيرميني هاد لونسومبل تيل كو هاد لونسومبل تتكون كوم سا، كتكون على شكل تعبير اخر ونتا في الاخر تقدر تكتبها كوم سا. ام مثلا اي كتساوي واحد العدد، هاد كنفترضو واحد العدد. هنا الا لقينا هاد العدد نيجاتيف ما يمكنش، لانه لا ديستونس ما يمكنش تساوي العدد نيجاتيف. بالتالي هنا ام اي الا كانت ام اي كتساوي نومبر نيجاتيف، هنا تنقول لونسومبل ام تيل كو ام اي كتساوي واحد نومبر نيجاتيف، راه تنقول سي لونسومبل فيد، حيت ما يمكنش هي لا ديستونس تعطيني واحد نومبر نيجاتيف. تري بيان. الا لقينا ام اي كتساوي صفر، الا لقيتي ام اي كتساوي صفر بمعنى ام راه تكون فوق من اي، يعني لونسومبل دي بوين ام اللي كنبحثو عليها غادي تكون هي لو بوين اي. دونك الا لقينا هنا زيرو عندي ام اي كتساوي زيرو، تنقول دونك لونسومبل دي بوين ام تيل كو ام اي ايكال زيرو اي لو بوين اي ou bien اي لو سانغلوتون اي. داكوغ. سينو الا لقينا كا ستريكتومون بوزيتيف، هنا في هاد الحالة ملي تلقى هنا هادي كبر من زيرو قطعا ستريكتومون سوبيور زيرو، هنا تنقول تتكون عندنا هادي سي لو سيركل دو سونتر اي دو رايون كا. مثلا عندي ام ا كتساوي 4، هنا شنو غادي نستنتج؟ ان هاد لونسومبل دي بوين ام تيل كو ام ا ايكال 4 اي لو سيركل دو سونتر ا اي دو رايون 4. الا لقيت مثلا ام بي او كاري مثلا، عندي واحد لونسومبل وصلت في الاخر ام بي او كاري ايكال مان 5، هنا شي حاجه او كاري بعدا ما يمكنش تساوي شي حاجه نيجاتيف. اذا هي بلا ما تكون هذه او كاري ام بي مثلا كتساوي نومبر نيجاتيف هي ما يمكنش، لانه لا ديسونس ديما بوزيتيف. هنا في هذه الحاله تنقولوا لونسومبل دي بوين ام كنوقف هنا كنقول هنا امبوسيبل لانه ما يمكنش حاجه بوزيتيف تساوي شي حاجه نيجاتيف. دونك لونسومبل دي بوين ام تيل كو ام بي او كاري ايكال واحد نومبر نيجاتيف اي لونسومبل فيد. داكوغ. الا طحت في حاله مثلا بحال ام سي او كاري ايكال زيرو، هنا صافي دير كوا تكون عندنا زيرو، صافي دير غندخل غاسي هنا وغاسي هنا تولي ام سي كتساوي زيرو. وإلا كانت ام سي كتساوي زيرو هضرنا عليها قبيله في هذه الحاله ملي تكون كتساوي زيرو، هنا غادي تكون ام راه هي سي، لانه ملي تكون لا ديستونس زيرو صافي دير هاد لي دو بوين يكونوا كونفوندي وحده فوق من الاخر. وبالتالي هنا ملي تنبغي نجاوب شنو تنقول؟ دونك لونسومبل دو بوين ام تيل كو ام سي ايكال زيرو اي لو سانغلوتون سي ou bien est le point C tout simplement. D'accord. مزيان. دونك الحاله الاولى ديال لا ميدياتريس ها. الحاله الثانيه اللي كتكون على هذا الشكل ام اي كيساوي عدد كاين فيها ثلاثه الحالات، اما زيرو غتكون عندنا سانغلوتون
اما يكون عندنا داك سوبيريور ستريكتومون زيرو غادي يكون عندنا سيركل، او لا هاد العدد انفيريور ستريكتومون زيرو غيكون عندنا لونسومبل فيد. تري بيان. ندوزو لحالة اخرى حتى هي ممكن نلقاوها. شنو هي هاد الحالة؟ هو بعض المرات تقدر تلقى ام ا سكالير ام بي، هادي لي تري كوني. غير تشوف ام ا سكالير ام بي ايكال زيرو، بمعنى هاد لي دو فيكتور راه متعامدين. وهاد القضية فين تتكون كاينة؟ هادي تتكون متوفرة في لو سيركل اللي تيكون الديامتر ديالها ا بي، وهاد بوين تتكون سور لو بيريمتر ديال السيركل. دونك غير يقول لك ديتيرمين لونسومبل دي بوين تيكو، تعطيك شي بروبريتي، اما تيعطوك هادي او لا تعطيك دوطخ بروبريتي، ونتا هاداك لوطخ بروبريتي باغ ايكيفالونس وصلتي لهاد الريزولتا. اون فوا توصل لهاد الريزولتا هاديك الساعه سور بلاص يمكن لك تستنتج وتعطي كونكلوزيون. شنو نقولو هنا في هاد الحاله؟ هنا نقول دونك لونسومبل دي بوين ام اي لو سيركل دو diamètre AB et le cercle de diamètre AB c'est terminé وتتكون جاوبتي. داكوغ. واحد الحاجه ما هضرتش عليها قبيله، هاد الطرق اللي قلت دابا سو سون دي ميثود اللي هما جيومتريك، ولكن تخيل معايا الا كانوا عاطينك لي كوردوني ديال او ديال بي. الا عاطينك لي كوردوني ديال او بي انا ننصحكم في هاد الحالات ما كاينش مشكل، ولكن في الحالات الصعاب الا كانوا عاطيكم لي كوردوني ديال لي بوين اللي كاينين مع ام، ضروري يعطيك شي بروبريتي فيها ام وفيها دوطخ بوين. الا كان عاطيك دوطخ بوين وهادوك لي بوين نتا عارف لي كوردوني ديالهم عاطينهم، هنا سي ميو دير الطريقه اللي هي اناليتيك. لا ميثود اناليتيك كتكون احسن. كيفاش لا ميثود اناليتيك؟ بحال مثلا في هاد ليكزومبل افترضوا مثلا عطوني واحد جوج ياك، وبي عطوني ثلاثه مثلا ربعه، ولا مثلا ثلاثه افترضوا ثلاثه. قال لي حدد لي لونسون دو بوين ام تيل كو ام ا سكال ام بي ايكال زيرو. هنا شنو غادي ندير هنايا؟ كنمشي لهادي كنقلب على الفيكتور ام ا، هاهي الفيكتور ام ا، كندير لي كوردوني ديالها شنو غادي تكون؟ ام بعدا كتقول سوا ام كتعطي لي كوردوني ديالها اكس ايكغيك ديما. شتي الا بغيت دير لا ميثود اناليتيك كتسيبوزي ام لي كوردوني ديال اكس ايكغيك، كتمشي تحدد لي كوردوني ديال ام ا. شنو غادي تكون لي كوردوني ديال ام ا؟ غادي تكون اما ام ا ولا ام بي، ولا دير ام هي الاخرى، ما كاينش مشكل. هو سي ميو بحال هاد ليكريتور سي ميو ام ا سكالير ام بي نرجع ا ام فيكتور ا ام سكالير بي ام ايكال زيرو. مي ماشي مشكل حتى هنا ما كاينش مشكل. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ هذاك الشيء غادي نقولو تيبقى صحيح سوا كانت ليكريتور هنا يعني ام تتكون هي لوريجين ولا ام تتكون هي ليكستريميتي، راه بحال ديما نحصو على ساكل. كندير ام ا شنو غادي ندير؟ غنمشي نحدد لي كوردوني ديال ام ا، كناخد لي كوردوني ديال ا نقص منهم ديال ام، واحد ناقص اكس اثنان ناقص اكريك، واحد ناقص اكس اثنان ناقص اكريك. نمشي عاوتاني لي كوردوني ديال ام بي، فوالا ناخدو كاع شي ورقه اخرى. وانا سي ميو نخدم بلي كوردوني ديال ام ا، نعاودو نريكلو الامور ديالنا مزيان. ملي تتعطينا شي كريتور كوم سا نقدرو هاد لي كريتور نرجعو على هاد الشكل ام سكالير بي ام ايكال زيرو. دونك سوا كانت عندنا ام في لوريجين او بيان في ليكستريميتي راه بحال. داكوغ. اذا كانت عندنا ام كيفاش يمكن ليا مثلا تعطاتني بحال هكايا، يمكن ليا نرجع على هاد الشكل، لانه الا شديتي ام ا قلبتيها جبتي هنا ام هنا تولي موا ا ام، وهذه تولي موان بي ام، وموان في موان راه تعطينا بلوس، غتولي عندنا هاد ليكريتور راه هي هادي. دونك نتوما الا كانت عندكم ام في لوريجين وعندكم هاد لوكا ديما ام ديرها هنايا كوم اكستريميتي. هادي الا بغيتي تستعمل لا ميثود اناليتيك شنو غادي دير؟ هنا ام كي قلنا غادي نعطوها لي كوردوني اكس ايكغيك، على سوا ام لي كوردوني ديالها فوالا شنو هما. غادي تكون عندنا فيكتور ا ام الى اعتبرنا هما لي كوردوني اللي عطينا قبيله. دونك بالتالي ا ام شنو تكون في هاد الحاله؟ تكون اكس ناخذ لي كوردوني ديال ام ناقص ديال ا، اكس موان 1 عاوتاني ايكغيك موان 2. نفس الشيء بالنسبه للبي ام. شنو يولي عندنا؟ البي ام شنو تولي عندنا؟
x moins 3, y moins 3. Après, كنرجع لهاد l'écriture, كنجي ندير am scalaire bm égal à 0 équivalent كنحسب برودوي سكالير. كنا تنعرفو نديرو برودوي سكالير، ناخد هادي نضربها في هادي، هيا نجي نكتبها لأن ميبقاش عندي فين نكتب الآن، نجي نكتبها هنايا. غادي ندير x moins 1 في x moins 3 بلوس عاوتاني لوردوني ديال هادي في لوردوني ديال هادي، هادي في هادي y moins 2 في y moins 3 égal à 0. هنا شنو غادي دير؟ هنا الله يرضيكم غادي تنشر هادي وعاد تنشر هادي، من بعد هذاك الشيء اللي غادي يخرج ليك غادي تحاولوا تكتبوا كومسا x ناقص شي حاجه او كاري بلس y ناقص ولا زائد شي حاجه او كاري كتساوي واحد العدد او كاري. اون فوا توصل لهادي شنو تتقول؟ دونك لونسومبل دي بوين اي لو سيركل دو سونتر غتكون الفا بيتا اي دو رايون ار. داكوغ؟ غير هو هاد الطريقه هنايا في هاد الحاله طويله شويه. كاين اللي غادي يقول لي استاذ دونك علاش حنا غادي نديرو لا ميثود اناليتيك وهي ديما هي طويله، هي ديما طويله؟ نو ماشي ديما طويله، في هاد لوكا طويله، ولكن بعض المرات لا ميثود جيومتريك في بعض الحالات اللي هي صعيبه كتكون صعيب باش تبان لك لا ريبونس، وفي هذيك الحاله سي ميو انه دير هاد لا ميثود اناليتيك. اما هنايا انا هنا مثلا في لا كيسيون بحال هكا انا حس وصلت لهاد الريزولتا هادي سي ميو ندير غير ميثود جيومتريك، لانه لو وصلت هنا il suffit de dire donc l'ensemble du point M est le cercle de diamètre AB et le cercle de diamètre AB. تسمحوا لي نسد هاد الباب. فوالا دونك اش قلنا تري بيان. قلنا لا ميثود اناليتيك طويله شويه مي المهم خاصكم تعرفوها. داكوغ؟ يعني انت ملي تكون انا كاع لي ميثود اللي غادي ندير دابا نديرهم جيومتريك. داكوغ؟ غير هو كيف قلت لكم الا بغيتي الا وحلتي في لا ميثود جيومتريك يمكن لك تفكر دو فاسون اناليتيك. لا ميثود اناليتيك تنستعملوا فيها لي كوردوني، تنخدموا بلي كوردوني. يعني مثلا الا كان يكون عندك ميدياتريس راه تخرج الا درتي لا ميثود اناليتيك راه تخرج غير اون دروات وتقول ليكواسيون ديالو لونسون دو بوين اي لا دروات ديكواسيون تعطي ليكواسيون ديالو. الا كانت مثلا غادي تكون فوالا يعني ملي تيكون عندنا ميدياتريس انت ملي دير لا ميثود اناليتيك يخرج لك غير ما غادي تكون عارف غير دغوات، ولكن ما تكونش عارف اكزاكتومون واش ميدياتريس ولا لا، ولكن تتبقى صحيحه لانه عطيتي هذيك الساعه ليكواسيون كارتيزيان. تري بيان. غادي نمشيو دابا لحاجه اخرى اللي هي شناهي، ناخذ حاله اخرى. دونك الحاله دابا اللي شفنا سي بون تري بيان. كاين بعض المرات تقدروا تصادفوا حاله كومسا. قلنا شفنا الحاله الاولى اللي هي شناهي فوالا الحاله الاولى شفنا ملي تيكون عندنا ام ا كتساوي ام بي، قلنا هادي راه ميدياتريس ديال سيغما ا بي. شفنا الحاله ديال ام اي كتساوي كا الا كان كا نيجاتيف دون سون فيد، كان كا ايكال زيرو لو سانغلوتون اي الا كان كا كبر قطع من زيرو راه تنقول لو سيركل. تري بيان. شفنا هاد الحاله ام ا سكالار ام بي ايكال زيرو. شنو قلنا على هادي؟ لونسون دو بوين ام هنا في هاد الحاله راه هي لو سيركل دو ديامتر ا بي. الا عندي مثلا ام سي scalar mg égale à 0 le cercle de diamètre cg. C'est bon. غادي نمشيو دابا نشوفو دوطخ كا. مثلا وانا نركز على الحالات اللي تيتعطيو بزاف. ممكن تلقى مثلا في شي اكزرسيس هاد الحاله هادي ا بي سكالار ام ام دي ايكال ا 0. كاين اللي تكون عنده واحد لونسومبل كومسا ما تعرفش كيفاش يستنتج لونسومبل دو بوين ام اللي تتفيريفي لينا هادي. انا اول حاجه كنشوف هنايا بعدا هاد لي دو فيكتور مادام برودوي سكالار ديالهم كيساوي زيرو، هاد الحاله راه ماشي بحال هادي. راه عندنا ام كاين هنا وكاين هنا ام كاينه غير في فيكتور وحده، اما هاد الفيكتور ما فيهاش ام. اي دونك بويسكو برودوي سكالار ايكال زيرو هادو راه بيربونديكولار. داكوغ؟ نتا ملي طيح في شي حاله بحالك شنو تتستنتج؟ l'ensemble des points M
du point M. شنو غادي تكون هنايا؟ et la droite perpendiculaire فينا بلاصه فهاد البوان اللي تتكون حدا ام، البوان اللي مرتبطه مع ام في هاد الفيكتور perpendiculaire au point D à la droite delta. À la droite delta اللي تتكون الفيكتور directeur ديالو هي AB perpendiculaire au point D à la droite. تقدر تزيد تكتب هنا غير لا droite AB إلا بغيتي، غير لا droite AB. او بيان الا ما بغيتيش تكتب، الا كان عاطينك هنا يقدر في بلاصه ا بي يكون عاطينك شي فيكتور بحال هكا معروفش لوريجين ديالو معروفش، في هذيك الحاله غادي تقول بيربونديك على دغوات سميه دلتا دو فيكتور ديريكتور او. هذه في حاله الا كانت عندك هنا في بلاصه ا بي او ولا في ولا دبل في يعني حرف صغير. داكوغ سي بون. هنا غير باش تبان لينا تخي كلير، تخيل مثلا ها ا بي وانا تنهضر على عندي واحد بوان دي هنايا. دونك ملي تنقول ا بي سكالار ام دي كتساوي زيرو، حنا ناخد ام فين ما خديتي هنايا، فين ما خديتي ام ديما البروبريتي تكون فغي. وبالتالي هنايا لونسومبل دي بوان ام اللي غيفيرفي لي هما لي بوان اللي كاين في هاد لا دوات، وهاد لا دوات سي اكزاكتومون لا دوات كي بيربونديكولير ا بي او بوان دي، وهادشي اللي كتبت انا هنايا. داكوغ. نفس ليكزومبل نعطيه بطريقه اخرى، مثلا عندي ار دي وعندي هنايا جي ام ولا ام جي ايكال زيرو. شنو غنقول هنايا؟ ميم فاصون هادي راه بحال هادي، عندنا قص برودوي سكالار ديال دو فيكتور ايكال زيرو، ام كاينه غير في فيكتور وحده. دونك شنو غنقول هنا؟ لونسومبل دي بوان ام اي لا droite perpendiculaire au point G à la droite RD, à la droite RD entre parenthèses. D'accord, c'est bon. donc هاد الحالة تهنينا من النتائج. شنو الحالات الآخرين اللي باقي؟ parmi les cas اللي تيكونوا كاين عندنا بصفة عامة حالة اللي تيكون فيها، ولكن هادي كنخليها ابخي نشوفوا الحالات اللي كنستعملوهم بزاف. مثلا تقدر تلقى شي حالة هادي تتكون تاهي في لي زيكزارسيس ام ا او كاري بلس ام بي او كاري ايكال كا. فوالا هادي تلقاوها تاهي كتكون في لي دوفوار. بيان سور هاد كا راه سي ان نومبر بوزيتيف، لانه الا كان نيجاتيف وهادشي عندنا راه ديجا بوزيتيف، هادشي هنا في هاد الحالة تكون لونسومبل فيدي الا كان نيجاتيف. داكوغ تري بيان. دونك هنا الحاجة اللي هي مهمة نعرف، هنا كا ديما تيعطو في بوزيتيف، هذا كا راه يعطو ليك بوزيتيف، ولكن إلا عطاو لي بوزيتيف واش في كاع الحالات، يعني كاع لي نومبر سوا كا إلا خدينا كا أي نومبر بوزيتيف واش غادي نحصلو مثلا على ميم انصومبل، يعني نفس الحالة. بحال مثلا هنايا ضرورة خرجية مثلا في هاد الحالة ضرورة خرجية ميدياتريس، هنا تخرج بحال هنا كاين عندنا ثلاثة الحالات تقدر تكون سيركل سا ديبون لا فالو دو كا. اذا واش حتى دو ميم فاصون هنا، يعني على حسب لي فالو ديال كا لونسومبل تتبدل. هادشي اللي غادي نكتشفو. عطاتني حاله بحال قال لي ديتيرمين لونسومبل دي بوان ان تيلكو، عطوني هادي مثلا. شنو تنمشي ندير انا هنايا؟ هنا هادي عقلوا عليها الله يرضي عليكم، هاد لا تكنيك تحفظ. ام ا او كاري بلس ام بي او كاري، وهذه قاعده خصني نعقل عليها، شفتوها العام اللي فات في البرودوي سكالير، مسمي كنسموها لو تيوريم دو لا ميديان. ديما الا كان عندنا واحد السيغمون ا بي وعندنا اي ميليو ديال السيغمون ا بي، فين ما خديتي شي بوان في البلون فين ما خديتيها ديما ام ا او كاري بلس ام بي او كاري شنو كتساوي؟ كتساوي دو فوا ام اي او كاري، دو فوا ام اي او كاري بلس
AB au carré على 4 plus AB au carré على 4. هذه الله يرضي عليكم واحد البروبريتي اللي شفتوها العام اللي فات في 5e année. D'accord. و parmi les propriétés اللي هما خاصكم تكونوا ضابطينهم. D'accord. Donc je répète. هاد لو تhéorème ديال de la médiane, on sait que, quel que soit M appartient à P, tout le monde a notre la réponse. Comme on a les techniques, on a des techniques pour le traitement. MA au carré plus MB au carré, je trouve que c'est bon. Et MA au carré plus AB au carré sur 2. C'est bon. هنا الله يرضي عليكم معلم تنكون وهذه خاصها تحفظ الله عليكم تحفظ هذه تكون محفوظه هذه كنسموها التيوريم دو لا ميديان راه شفتوها العام اللي فات في الترون كومان يمكن لكم ترجعوا للبلاي ليست ديال الترون كومان برودوي سكالير غادي تلقاوني دايره في لا فيديو يعني خدامين بها لي زيكزارسيس في لي فيديو اللي كاينين تما دونك كنشد هاد ام ا وكار بلس ام بي وكار كنعوضها بها هادي شنو تولي عندي كنجي نكتب اون هادي اي بويسكو دابخي لو تيوريم دو لا ميديان فوالا شنو عندنا شنو يولي عندنا هادي ملي غادي نعوضها بها شنو يولي عندنا 2m au carré plus AB au carré sur 2 égale à K. Ben نحاولوا هاد الجهة الأخرى تولي MA au carré كتساوي AB au carré sur 2 باردون موان AB نقدروا نبداو بك هي الأول بحال ماشي مشكل ولا نبداو بك هي الأول K ياك موان AB au carré sur 2 هنا 2 نخليها في بلاصة من بعد ام اي او كاري شنو غتساوي غتساوي هادشي كامل مقسوم على جوج ك موان ا بي او كاري سور 2 سور 2 هنا غادي ندرسو الحالات الله يرضي عليك يعني هنا خصك تعرفو شنو غادي ندير هنا غادي اون ديسكوت ملي تكون هادي كتساوي زيرو فوقاش غتساوي زيرو الا كان هاد النيميراتور كيساوي زيرو يعني الا كانت ك كتساوي ا بي او كاري على 2 الا كانت ك كتساوي ا بي او كاري على 2 يولي عندنا هادشي زيرو بالتالي ام اي او كاري تساوي زيرو هاد الحاله كنا شفناها في بدايه هاد لا فيديو غادي تكون ام اي كتساوي زيرو بالتالي تكون عندنا لو سانغلوطون اي ثم غادي نشوفو الحاله ملي تيكون هادشي نيجاتيف فوقاش غيكون هادشي نيجاتيف هذا راه ديجا بوزيتيف يعني ملي يكون ك صغر من هذا حتى الا كان هذا صغر من هذا يكون هاد لا ديفيرونس يكون نيجاتيف دونك الا كان ك صغر من ا بي او كار سور 2 هادشي اللي يخرج لنا يخرج نيجاتيف بالتالي ام اي او كار كتساوي واحد النومبر نيجاتيف امبوسيبل لان غادي بوزيتيف كتساوي نيجاتيف ما يمكنش بالتالي هنا لونسومبل دي بوين ام غادي تكون سي كوا غتكون سي لونسومبل فيد لانه وصلنا لواحد الريزولتا اللي هي امبوسيبل مزيان باردون فوالا غادي نكملو لا فيديو شنو قلنا تري بيان ابخي شنو غادي نديرو هنايا فوالا هضرنا على لي 3 كا جو كخوا قلنا الا كان هادشي بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف بمعنى كا كبر من هادي غادي تكون في هاد الحاله ام او كان كتساوي واحد نومبر بوزيتيف وملي تيكون عندنا واحد نومبر بوزيتيف هنا كتكون عندنا سيركل هذيك لو سيركل غادي يكون لو سونتر ديالها يعني في هاد الحاله الا كان هادشي بوزيتيف غتولي عندنا ام اي كتساوي الغاسين ديال هادشي اللي هو ك موان ديال افترضنا ك كبر من ا بي او كار ا بي او كار سور 2 تولي ا بي او كار سور 2 سور 2 تولي عندي كوم سا ولا ولات عندي كوم سا نستنتج ان هادي راه سي لو سيركل دو سونتر اي دو رايون هادشي اللي تيخرج لي انا هادي في حالة الا كان هادشي بوزيتيف معناه ك كبر من ا بي او كار سور 2 سي بون نعطي اكزومبل مثلا لهاد الحالة نعطي واحد اكزومبل غنتخيلو مثلا عطاوني لا ديستونس ا بي قال لي مثلا 6 داكوغ وعطاوني ام ا او كاري بلس ام بي او كاري ايكال 2 قال لي ديتيرمين لونسومبل دو بوين ام تيل كو عطاني هادي هنا نطبق التيوريم
théorème de la médiane هذه يمكن لي نعوضها ب 2 ام اي au carré plus AB au carré sur 2 égale à 2. بعد تولي 2 MI au carré égale quoi? 2 moins AB au carré sur 2 équivalent 2 MI au carré égale 2 AB au carré. نقدر نمشي نعوضها. AB تولي 36 36 على جوج شحال 18. نقدر نكتب 6 au carré sur 2 équivalent que 2 MI au carré égale 2 moins 36 sur 2, c'est 18, d'accord? À tout le monde, 2m au carré égale 2 moins 18, c'est moins 16. Ça veut dire que m au carré égale moins 16 sur 2, c'est moins 8. Donc, je vais vous dire impossible. Mais il y a une chose positive, c'est une chose négative. Donc, l'ensemble du point M tel que voilà est l'ensemble vide. D'accord? Et l'ensemble vide. Donc, ça dépend. L'important, c'est que la somme est comme ça. C'est l'essentiel. اما راه في الاخر طيح في ام او كاري اما تخرج لك تساوي نون بوزيتيف في هذه الحاله تكون ساخن ولا زيرو في هذه الحاله تكون سانغلوتون ولا نومبر نيجاتيف في هذه الحاله تكون لونسومبل في مي ليسونسيال هو باساج من هنا لهنا. هذا هو الاساس. تري بيان. غادي نمشيو لحاجه اخرى عاوتاني بحالاش مثلا تيتحط بعض المرات تقدروا تلقاو شي حاجه دايره كومسا ام ا على ام بي كتساوي كا. فوالا هادي هي الطاطا. هنا اون ديسكوت كا ممكن تساوي واحد. اذا كانت كا كتساوي واحد سي كا ايكال 1. تخيل هنا واحد شنو يولي عندنا؟ الوغ ام ا سور ام بي ايكال 1 وبالتالي ضربنا هنا راه بحال عندنا واحد على واحد ولا فراكسيون كتساوي واحد معنى النيميراتور كتساوي دينوميراتور. دونك شنو تولي عندنا هادي سيتادير ام ا راه تساوي ام بي باردون ام ا كتساوي ام بي ولا كانت عندنا ام ا كتساوي ام بي في هاد الحاله شنو يكون عندنا؟ لونسومبل دو بوين ام غتكون هي لا ميدياتريس ديال لو سيغمون ا بي. اذا ملي تكون كا كتساوي واحد ما عندناش مشكل غتكون عندنا غير ميدياتريس. كاينه حاله اخرى ملي تكون كا كتساوي موان 1. الا كانت كا كتساوي موان 1 هنا غادي يخرج عندنا اون دروات. غنجربوا هاد الحاله. تخيلوا كا هنا كتساوي ايكال موان 1. الوغ شنو يولي عندي؟ غتولي عندنا ام ا على ام بي ايكال موان 1. نديرو نفس الطريقه ولا هنا موان 1 بحال عندنا موان 1 سور 1. دونك شنو غادي تولي عندنا؟ ضرب هادي في هادي وهادي في هادي تولي عندي ام ا فوا 1 سي ام ا و ام ا فوا 1 تولي موان ام بي. داكوغ. ابخي شنو نقدر ندير؟ نقدر هادو بجوج نرفعهم او كاري لانه هنا ما نقدرش نقول هادي راه لونسومبل دو بوين هنا راه هي الميدياتريس ديال ا بي لانه عندي واحد الموان هنايا. حنا فوقاش تنقول الميدياتريس خاص يكون هنا 1 وهنا 1. كون كانت هنا موان 1 وهنا موان 1 نضرب غير في موان 1 تولي عندي هنا 1 وهنا 1 ونقول راه ميدياتريس. ولكن المشكل عندي هنا موان وهنا بلوس دونك انا ما يمكنش نقول ميدياتريس. هنا شنو تندير؟ نقدر نرفع هادو بجوج او كاري نرفعهم بجوج او كاري كوم سا ام او كاري ايكال هادي الا رفعتها كامله او كاري هاد الموان اذا هي اطون بلاتي كاين ان بروبليم ايسي. تخيلوا معايا هنايا كاين ان بروبليم ايسي. faut faire attention ici. تخيلوا مثلا عندي ام ا ايكال موان ام بي. ام ا شنو تنعرف على ام ا؟ il est positif موان ام بي. هنا موان ام بي كي غادي تكون نيجاتيف. بوزيتيف واش يمكن يساوي نيجاتيف؟ بوزيتيف ما يمكنش يساوي نيجاتيف. داكوغ. هنا نفترضوا ان ام راه ديفيرون دو ا و بي وحتى ا راه ديفيرون مع بي يعني ماشي كونفوندي. هنا في هاد الحاله تكون عندنا لونسومبل ام سي لونسومبل فيد لانه هادي ديجا امبوسيبل ما يمكنش عندنا واحد لا ديستونس
اللي هي بوزيتيف تساوي ليا واحد شي حاجه اللي هي نيجاتيف. هادي لا ديستونس بريسيدي بار موا، دونك هادي راه نيجاتيف وهادي بوزيتيف، دونك امبوسيبل. وبالتالي هنا تكون عندنا لونسومبل دو بوان ام راه هي لونسومبل فيد. الحالات اللي بقات لينا هي متى تكون كا ديفيرون دو 1 اي موان 1، متى تكون ديفيرون 1 و موان 1. نعطي شي اكزومبل باش تبان الامور تري كلير. تخيلوا مثلا عندنا ام ا على ام بي كتساوي 2، داكوغ. هذاك الشيء اللي نطبق انا على 2 تقدروا تطبقوا نتوما على 3 على 5، المهم على شي عدد يكون ديفيرون دو 1 اي موان 1. راه نفس الطريقه الشيء اللي ندير هنا تقدروا نتوما ديروه على لي زوتر نومبر. فوالا نشوفو كيفاش نفعلو. ناخدو شي ورقه واحده اخرى. الله يرضى عليكم بالنسبه لهاد لا فيديو. انا راه كنت اليوم جيتي اون فواياج، ولدابا حاليا راه باقي يعني كيف جيت للدار اول حاجه درت هو هاد لا فيديو. كان طالب واحد لالاف اللي عنده واحد الجوغار جو كخوا لو لاندي بروشان. اليوم سي لو ساندي، يعني لا فيديو تنقادوي لو ساندي. لو دوفا سي بقى ليه تقريبا 2 جور. والتلميذ عنده مشكل مع هاد لونسومبل دي بوان ام لي سيونس مات دايوغ، وطلباتني انني نقاد هاد لا فيديو. دونك كي جيت للدار اول حاجه درت اوليو باش نجلس مع مي زونفون، اول حاجه درت نسبق هاد الالاف. و بيان سور راه حتى دوطخ تما تيتسناو انني نخدم معاهم ربما هاد لا كيسيون، لانه التلاميذ تيلقاو فيها مشكل. دونك بدون اي تحضير. دايوغ انا كاع لي فيديو الى اللي تيتفرج فيا مزيان في لي فيديو كلهم، هادشي وقت قلتو شحال من مره، راه ما تنديرش مونتاج وما تنديرش شي بريباراسيون، يعني هذاك الشيء انستانتاني بحال جالس مجمع مع شي واحد، يعني تنجلس وتنبدا خدام عادي بلا تصنع بلا حتى شي حاجه، داكوغ. فوالا وان شاء الله مستقبلا علاش لا اللي ما نديروش مونتاج. المونتاج تيبغي الوقت. انا الهدف ديالي هو نساعد اكبر عدد من التلاميذ، يعني كاع داكشي اللي عندي في دماغي نحاول بارطاجي معاهم الماكسيموم ديال لي تكنيك والماكسيموم ديال لي زيكزارسيس. اما الا جيت ندير مونتاج وبقيت جالس تما يعني يولي عوض. نقدر فيديو مثلا في 20 نقدر مثلا ساعه ندير فيها 4 فيديو 5 فيديو، ساعه ندير فيها حتى 5 فيديو، ما عنديش مشكل. نقدر نهار ندير فيه حتى 20 فيديو في النهار الا بغيت. ولكن الا جيت ندير مونتاج انا نولي نقدر نهار ندير فيديو ولا ما نديروش، لانه خصك دير تقطع وقاد وهداك الشيء تيبغي الوقت. فلا دايوغ الوقت هو العائق، ما الوقت ما كاينش. المهم هادشي اونتر بارونتيز غير تنقربكم طريقه الخدمه ديالي معكم هنا في لاشين. و فوالا دونك هادشي اللي كاين، ونتمنى المهم الاساس هو انه لي زيدي ديالي يوصلوكم، الافكار ديالي يوصلوكم وتخدموا بهم ان شاء الله. دونك نكملوا شنو قلنا فين وصلنا. دونك فوالا قلنا ناخذ هاد ليكزومبل ام ا سو ام بي ايكال مثلا 2، داكوغ. جيت انا في واحد لا كيسيون قلت لك ديتيرمين لونسومبل دي بوان ام تيل كو عطيتك هادي. دونك شنو تدير هنايا؟ هادي كتحط حتى هي في لي دوفوار، نعقل على الطريقه اللي غادي ندير. 2 بحال هادي 2 سور 1 نضرب هادي في هادي وهادي في هادي، دونك شنو تولي عندي ام ا داكوغ كتساوي 2 ام بي. باش شنو ندير؟ نرفع هادو بجوج او كاري، شنو تولي عندي ام ا او كاري ايكال 4 ام بي او كاري. مزيان. نقدر نحول هادشي لهاد الجهه ام ا او كاري موان 4 ام بي او كاري ايكال 0. اولا هنا في هاد البلاصه قبل ما نحول في هاد البلاصه شنو ندير؟ وهذه من الحويجات اللي تنعرفوا على لي فيكتور. تتكون عندي مثلا ا بي او كاري نقدر نكتبها سو سيت فورم فيكتور ا بي او كاري. غادي نديرها هنايا شنو تولي عندي فيكتور ام ا او كاري ايكال 4 فيكتور ام بي او كاري. مزيان. نحول هذه الجهه الاخرى تولي ام ا او كاري موان 4 ام بي او كاري. مزيان. ايكال هادي راه ديستونس، هادي تتبقى حتى هي ديستونس، ندير 0.
مزيان. فوالا. هنا في هاد الحالة شنو غندير؟ نقدر نفكر هنا في ايدونتيتي روماركابل. هادي راه ممكن نكتبها كومسا ام ا موان دو ام بي فيكتور ام بي فاكتور ام ا بلوس دو ام بي ايكالا زيرو. من بعد شنو نقدر ندير هنا؟ ملي كنجمع ان مع موان دو كنلقى داكشي ديفيرون دو زيرو. ملي كندير لاديسيون ديال هاد لي كوفيسيون ديفيرون دو نقدر هنا نفكر في الباغي سونتر. ناخدو مثلا واحد بوان جي اللي هي الباغي سونتر ديال اب. داكور. نديرو جي هي الباغي كتجي كتب هنا سوا جي لو باغي سونتر ديال ا واحد بي موان دو، وحتى هنا عندنا جوج زائد واحد ثلاثة دونك ديفيرون دو زيرو. نقدرو ناخدو واحد جي بريم مثلا الباغي سونتر ديال ا واحد بي دو كتجي نكتبها. ومن بعد اللي تكمل هادشي ملي نبغي نكمل هادشي نجي نكتبها هاك سوا جي هي شناهي؟ هي الباغي سونتر ديال ا واحد بي موان دو et G prime هي الباغي سونتر دو كوا ديال A واحد B2. داكوغ. دونك كنسمي هادي ان دونك ان relation 1 ou bien une proposition équivalent يعني نكمل على هادي. il est équivalent quoi؟ إلا استعملت propriété caractéristique ديال الباغي سونتر هادي يمكن ليا نعوضها ب la somme ديال لي كوفيسيون مضروب في ام جي. 1 plus moins 2 c'est moins 1 تولي moins 1 مضروبة في ام جي égal quoi؟ هنا شنو يكون عندي ام ا بلوس 2 هنا de même façon propriété caractéristique هنا تولي عندي 3 voilà fois 3 m g prime. D'accord, égal à 0. Après chez vous on dit moins 1 fois 3 tous les moins 3 mg fois mg prime égal à 0. هاد نقسمو كلشي على moins 3 هنا تبقى غير mg سكالار mg بريم égal à 0. دونك في هاد الحالة شنو لقينا هنايا؟ إلا شفنا مزيان الشيخ زعلاف هادي تتفكرنا واحد الحالة شفنا في البدي ديال لا فيديو. هادي شنو تعطينا؟ هنا يمكن لي نستنتج لونسومبل دو بوان ام. لونسومبل دو بوان ام هنا شنو غتكون؟ غادي تكون سي لو سيركل دو ديامتر جي جي بريم. سي لو سيركل دو ديامتر جي جي بريم. إلا لقينا هاد برودوي سكالار كيساوي هنا زيرو. ام عندي هنا وعندي هنايا. داكوغ. فوالا. دونك حاول تقريبا نعطيكم كاع الحالات. كاين بعض الحالات تما اللي تقدروا تلقاو بحال مثلا تقدر تلقى شي حاله ديال هاك شي اونسومبل تقدر تلقى هنا واحد ليكسبرسيون كبيره وفي الاخر انت رجعتي على هذا الشكل. الا رجعتي على هذا الشكل بغيت تستنتج شنو هي لونسومبل دو بوان ام اللي تتفيريفي ليك هادي شنو غادي دير؟ هنا راه يكون عندك لو سيركل لي لو رايون ديال 2 هاي نفترضوا هادو سيركل هادي ان اي كبر من 2 بمعنى هنا ليكستيريور ديال واحد لو سيركل لي لو رايون ديال 2 ها ليكستيريور. داكوغ. و ام اي صغر من 4 بمعنى هنايا يكون عندك لانتيريور ديال واحد لو سيركل لي لو رايون ديال 4. نفترضوا هادي لو رايون ديال 2 ومن هنا لهنا عندنا 4. l'intérieur ديال لو سيركل لو رايون 4 يكون هنا لداخل. غنولي خصني الاول نديرو كاع لون مغاير نشوفو واش يصير اخضر. الاول غير l'intérieur ديال لو سيركل لو رايون ديالك. اما ليكستيريور ديال السيركل لو رايون ديال 2 يعني كنلون غير من هنا وكنخرج على برا. اذا هنا شنو غادي يكون عندنا؟ l'ensemble du point M اللي تتفيريفي ليا هادي شنو غادي نقول؟ et l'intersection de l'extérieur
du cercle du rayon 2 et de l'intérieur du cercle du rayon 4. يعني اكزاكتومون شنو غتكون هاد لابارتي هادي. نقلبو على البلاصه اللي فيها الالوان بجوج، غتكون هي هاد البلاصه هادي شنو تنسمى؟ كتسمى لا كورون اكستيريور. لا كورون سيركولير داكوغ. هادي اللي لونت انا، اللي دايوغ يكونوا فيها الالوان بجوج. داكوغ. لانترسيكسيون ديال الالوان بجوج اللي لونا غادي تكون هي لونسومبل دو بوين اللي كتفيريفي لينا هادو. دونك ملي تنقول ام اي كبر من 2 كنهضر هنايا على l'extérieur ديال لو سيركل ديال الغايون ديال 2. ملي تنقول ام اي صغار من 4 كنهضر على الانتيريور ديال لو سيركل ديال الغايون ديال 4. هنا كنديرو لانترسيكسيون ديال بجوج. لانترسيكسيون ديال بجوج راه هي البلاصه اللي دومونت بالحمر. داكوغ. بعض المرات تقدروا تلقاو ديتيرميني لونسومبل دو بوين 1 وانت في الاخر كتلقى هاد الريزولتا ام اي مثلا صغر من 3. هنا شنو نقول ملي نوصل لهاد الريزولتا؟ نقول دونك لونسومبل دو بوين 1 تيل كو ام اي فوالا اي l'intérieur du cercle du centre A et de rayon 3. D'accord. والبيريمتر ما محسوبش. اما الا كانت عندنا ايكال كيولوا حتى دوك لي بوين اللي كاينين في لو بيريمتر حتى هما داخلين حتى هما في يعني في l'ensemble de toute façon. soit كانت عندي inférieur strictement ولا inférieur égal il faut نقول لي déterminer l'ensemble du point 1. شنو نقول لي؟ غادي نقول لي l'ensemble du point M tel que M sera inférieur ou égal à 3 et l'intérieur du cercle du centre A et de rayon 3 avec يعني ندخل حتى le périmètre en incluant le périmètre du cercle. يعني حتى هو داخل لانه عندي هنا ايكال. اما كون كانت غير انفيريور ستريكتمون غادي نقول غير لانتيريور دو سيركل. ما تناخدوش هذوك لي بوين اللي كاينين في لو بيريمتر. داكوغ. تري بيان. دونك تيبان لي انه تقريبا درنا اغلب الحالات. داكوغ. نتمنى نكون ما نسيت حتى شي حاله. فوالا. الا تذكرت هادو هما اغلب الحالات اللي تيكونوا في لي دوفار. ان شاء الله الا ذكرت شي حاله راه غادي نحاول ندير فيها واحد لا فيديو. chers élèves, merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.